مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ اليوم فيديو كتير خاص لأنه أنا مع تلميذي ماتيس. مرحبا ماتيس، رح أسأله كم سؤال وبعدين أول سؤال ماتيس، وين عبالك نروح؟ أنا عبالي نروح على رواق بجيتاوي. okay، لكن شو هو رواق؟ شو هو رواق؟ ايه أنا بحب رواق كثير. كثير حلو. ايه. ما في كثير حدا، ما في كثير ناس، ما في كثير ناس. بس هو شو هو؟ قهوة؟ هو بار؟ هو بار. okay. في قهوة كمان، في أكل. أكل كثير منيحة. أكل طيب. أكل طيب، صح، أكل طيب. بحب. مالك هلا؟ On recommence? Non, non, on continue. ايه ماتيس. أكل كثير طيب. أكل طيب، okay. أكل طيب. ايه وكمان كاس كثير طيبين. عنده كاسات عرق، ويسكي، كل شيء كل شيء. طيب ماتيس، خبرني من وين أنت؟ أنا من باريس. من بفرنسا. باريس. أنا فرنساوي. أنت فرنساوي، okay okay. وماتيس شو عم تعمل بلبنان؟ أنا عم بدرس هندسة يعني بألبا. بجامعة ألبا. إيه صح. okay، وقد إيه صار لك بلبنان؟ أنا بلبنان من 5 شهور. okay. مبسوط هون؟ أنا كثير مبسوط، كثير كثير حلو لبنان. حلو لبنان. تروح على الشمال. روح على الشمال. كثير حلو، كل الناس كثير منيح. مهضومين. مهضومين كمان. عن جد. وأي متى فالل على فرنسا؟ أنا بفل على فرنسا نص أود. آب. آب، آب. نص آب. نص آب، okay، يعني الشهر الجاي. صح. وأنا لما أرجع على فرنسا إن شاء الله رح شوف ماتيس. ايه رح شوفك. ايه رح نشوف بعض. لازمنا. okay، وماتيس قديش صار لنا بنعمل صفوف سوا؟ ايه صار لي 5 شهور، صار لي امتى؟ صار لي لما جيت هون. صار لي من لما جيت. صار لي من لما جيت هون. لهون، okay، كثير منيح. نحن رح نوصل على الجعيتاوي. ايه. الجعيتاوي هي بالأشرفية. وشو بدك نشرب؟ قهوة؟ بنشرب بيرة؟ هلا فينا نشرب بيرة. بيرة؟ هلا الساعة 5. 5 أو 6؟ الساعة 6. بيرة، يلا بنشرب بيرة. okay okay، رح نشرب بيرة برواق. رواق هو محل كتير بنحبه كمان، غير لأن مش عم نعمل دعاية، بس إنه on fait pas de la publicité، بس رواق بس on fait de la publicité. رواق حلو لأنه الناس مهضومين ولطيفين، ولأنه هو محل كتير منفتح على كل القضايا. هو محل يعني منفتح، يعني أنا بقول إيه لكل الناس، مش بحب شخص واحد، بقول إيه للناس من فرنسا، من باريس، إيه. من سوريا، من ألمانيا. صح صح. عرفت؟ يعني هو بلد محل منفتح. إيه. It's open, it's open-minded, it's c'est ouvert. كمان. طيب نحن أي يوم ماتيس؟ نحن شو بأي يوم اليوم بتعرف؟ ايه اليوم الجمعة. اليوم الجمعة؟ لا امبارح جمعة. امبارح الجمعة. ايه اليوم السبت. السبت، السبت. اليوم السبت وبشهر تموز نحن. ايه. ماتيس كيف الطقس؟ كيف الطقس؟ ايه يعني الطقس. ايه صح، إيه في كتير شمس، في كتير شوب. أنا بشاول كل يوم عن جد. إيه مش بفرنسا ما في شوب مثل هون بلبنان. okay okay، يمكن المشكلة هون إنه في كتير رطوبة، humidity، صح؟ صح كمان في رطوبة، okay. وفي دايما فيك انتبه. برافو انتبه. ودايما فيك تحط ال AC. أكثر أوقات ما في كهرباء، so ما فينا نحط AC صح بالبيتنا. بس لما في كهرباء دغري بنحط AC. لما يكون في كهرباء دغري بتدور ال AC. ايه صح. وما سألتك ماتيس، انت بأي منطقة ساكن بلبنان؟ انا ساكن ببيروت، بعين الرمانة. بعين الرمان. ايه. حد فرن الشباك، صح؟ ايه صح، حد فرن الشباك، حد بدارو. حد بدارو. ايه. وماتيس، شو أحلى منطقة بلبنان لإلك؟ شو أحلى منطقة؟ يعني بدارو أحلى منطقة، بترون أحلى منطقة، ايه. شو أحلى منطقة؟ شو منطقة بحب يعني؟ ايه. ايه أنا بحب أحلى يعني حلو، أحلى. ايه. حلو يعني beautiful. okay. أحلى. ايه more فهمت. beautiful. فهمت. إيه أنا بفتكر، وأنا بفكر، أنا بفتكر بترون. أنا برافو. بحب بترون كتير. بترون حلوة. بس بحب الجبل كمان. okay. إيه صح. okay okay. نحن وصلنا على رواق، صح؟ إيه. وهلا بنفرجيكم رواق وبنفرجيكم انه عم نشرب بيرة. بركي بنعمل stop. ايه. وانا بعمل، او لا لا ما بنعمل stop لانه ما بعمل مونتاج. يلا يلا بننزل stop.